تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا. بسم الله الرحمن الرحيم، واش بيكي تخبط هكذا في التليفون؟ لولو تبلوك علي تليفون. ايه هذا digital ماشي هكذا. درت له البارح هذيك la reconnaissance faciale، شغل دير غير هكا بوتشك يعرفوك، زعما حبيت نسوق قدام صحاباتي في العرس. هذا وجه يعرفوه يزوخوا به، والله عيب عليك. يجيك شغل السبع يخلعهم كاع. لولو ايما وشنو؟ شغل بولولو. شوفي شوفي خذي رايي مليحة. Voilà ريما، دوكا قعد لك غير mot de passe، لازم ديري واحد تشفاي عليه، بالك نعرفك انت تنسي بزاف. واحد نشفى عليه، ديري chouchou. Voilà chouchou. قصير بزاف، قالك لازم واحد شوية طويل، واش نزيد لك؟ ديري chouchou لولو، chouchou لولو. قال لك لازم يكون معاهم ارقام، واش ندير لك؟ ديري chouchou لولو 2016. Voilà 2016. قال لك لازم تزيدي هذوك زائد ناقص ولا علامة استفهام. على بالك ملي دخلت لولو على بالي بلي ما حش نربح. ديري chouchou زائد لولو égale 2016. Chouchou زائد لولو égale 2016. كاين زوج عباد اللي يفروها لك، كاين موح تفاحة Android، هذا fort جن هارب الله يبارك fort، هذا تروحي ليه يفلاشيه لك يولي جديد. واذا ما مشاتش واش نقول لك؟ لازم تروحي بريزيل، تما كاين chirurgie يروحوا تما كيعاودوا لك وجهك تولي شباب بوغوصه ماشي كاع كيما هكذا. واش بيكي؟ لولو خلاص. بابا بابا خلاص هيا شربي هكذاك بسم الله. ايه بالعقل بابا بابا فرغتها كاع الله يبارك. كي تزعف شحال تولي تاكل. شوفي والله غير ماشي نستشفى بصح ندير معاك سيلفي. وش بيه؟ تبلوكا يا لطيف. قال لك لازم ديروا majuscule في الوسط. والله غير نديرها في الطرف. ديري ال C تاع chouchou، ال L تاع لولو، وال six تاع 2016. يحكموا فينا سبحان الله. Mot de passe هذا داوه déjà. اخاه شكون اللي بيراتا لي ال mot de passe اللي فيه mon mari تاعي؟ استنى شوفي نقول لك نبدلو كش حاجة، نديرو chouchou ناقص لولو خير. نقصو chouchou ناقص لولو. Voilà هذا قبلوه. دوكا اختي عندها compte كيما كاع الناس. هيا وري لي كيفاش ديري. Alors روحي اكتبي هنايا l'email تاعك. اصبري ما توريليش نعرف. ايه ساهل. Voilà وهنايا ال mot de passe. ال mot de passe لازم تشفي عليه mot de passe. اي بصح انا نسيتو. ريما هذا وين درناه؟ بنينه. حبسي مانيش فاهم انا واش راك دير؟ تبسي واحد ماكله واحدة جاي تخلط لي هنا. Merci c'est mignon. C'est pas mignon. زعفتها. شفت راني ندير؟ ناكل تاعها وخلاص هي راحت تبرد مع ذاتك. Cinquième épisode, deuxième séquence, deuxième. راكي زعفانه. شوفي تمشي انت. كبيرة. شوفي دوكا قعدت لك غير mot de passe. دوكا قعدت لك غير mot de passe، لازم ديري حاجة تشفي عليها ريما. لولو. لولو لولو راكي شغل بولولو. اشربي اشربي باش هكذاك وجهك يعرض ويولي bien، بالك يعاود يعقلو. يا خاه شكون بيراطالي ال mot de passe تاع ال mon mari ديالي؟ قاعدة له ايه نحكي ديما السرارة. هذا وجه تضحك به والله عيب عليك. تبلوكالي. هاي لك انا نكملها. تعرف بالقدرة على الفعل، بالاستطاعة على التجاوز. هي توجد بتعدد في الطبيعة كالأسطورة الضائعة، محددة لتميز حليبنا والتي نسميها بالقوة. الحليب لرامي، حليبي قوتي. والآن رامياب القوة بالشوكولا.